الكلام عشان تعملي شغلتين. ويا بنتي غلطتي من بدري، ما جبتيش ليه عشان تساعديني يا فلاح؟ ها؟ انا ما خدتش بالي، بس انا برضه بحب كل حاجه. طب تقدري تقولي لي كنت شاغله بالك بايه من شويه؟ ايوه انتي قولي لي كنت شاغله بالك بايه من شويه؟ انا اتكلمي جاوبي على اختك. انا ما عملتش حاجه وحشه. انتي خجلانه من ايه؟ ها؟ ما تنطقي. انا مش خجلانه من حاجه. من لا في حاجه شكلك بيقولي ان في حاجه. مامي خليها تنطق. انتي كنتي بتعملي ايه؟ انا كنت بحاول افتكر رقبة الامينة. بص على البنات قدام الامير عشان يختار منهم عروس. وانت تعرفي ايه عن رقصه الامير؟ ما هو خالتي بتتفرج عليها طول الوقت، كل مره بشوفهم بيرقصوا بحس اني عارفاها وعايزه ارقص معاهم. ايه ده؟ عايزه ترقصي رقصه الامير؟ ياي انت اللي ناقص. فاكره نفسها حلوه يا رقصه، فاكره نفسها جميله، فاكره نفسها رقيقه. لا انا ما تحاوليش، انت كنت لسه بتنحني كل الحوامل في حفلات الرقص. ها؟ متهيئة ايه ان السنة ترقص قدام الأمير؟ اوه ياي متهيئة انها بتفتكر ان الأمير يلبس يختار عشيك عشان ترقص معاه. كلنا عارفينها، بنت غلبانة مغلوبة على أمرها، ما كانش حد بيحبها، افتكرت إن حظها هرب منها، رضيت بحالها وبؤسها، وكانت عارفة إن ربنا عمره ما هيتخلى عنها.